مش عارف ازاي. يا عم اوعى يا جدع اوعى ولا اصبر والله بتصور ايه يا عم؟ بتصور ايه؟ بصور والله يا جدع بتصور ايه يا جدع؟ بصور والله اوعى يا عم كده يا جدو. السلام يا عليكم. عمو عامل ايه يا اخويا؟ صباح القشطه. عامل ايه يا ابو الصحاب؟ الحمد لله رايق. عايزين نحلق بقى ونروق كده احلى حاجه حلاقه رايقه. يا كبير، احلى حلاقه. عايز تعمل ايه؟ عايزين بقى نطلع حد بس تاني. ايه يا عم جو الشنيبه ده؟ حبيبي يا ايوه عايزين نطلع حد تاني. روق والله العظيم نروق عليك روق يا بنت على الإذن. حرام، بنت حرام. اتفضل يا كبير. يلا يا كبير. اهم حاجه في الموضوع ده تنظيف الوش الاول، ده اللي هنشتغل عليه يا سيدي الناس. انت وراك طلعه ولا ايه؟ الصلاه على النبي، الله يعينك حبيبي. عارف ده يا اسطى؟ ده فيونديشن كريم اساسي، يعني حاجه جامده قوي. لا لا يا باشا لا. طب اصبر وانت شفت يا حاجه؟ عم شفت ايه؟ لا ده تفتيح الوش والله، لا، فتح. والله العظيم بيفتح البشره. يا عم لا يا عم انت بص لون شعر وشك عامل ازاي يا عم اصلا انا شايف، غامق. انا شايف عاجبني غامق. هتحط ايه يا عم؟ طب ده بتاع حريم ده باين. يا عم ماشي، ما هو هم كل، بص هقول لك حاجه ملخص الكلام والله العظيم. دلوقتي بقت مستحضرات التجميل الحريمي هي اللي شغاله في لا الرجال يا باشا واحد. مفيش الكلام ده. لا، والله لا، العظيم لا. كلها بقت واحد، كله بقى لا. يشتغل. والله العظيم الحاجات اللي انت شايفها دي كلها بعملها للعرسان. يا عم لا والله بحطها للعرسان. يا لا انت طب اتجننت. اصبر هنجرب، ولو ما عجبكش هنقدر نغيره. هتلاقي يعني وهتظبط ولا ايه؟ والله العظيم هيروق. بص يا جادو اصبر على رزقك، اصبر. يا اسطى لو ما عجبكش هو اكسرك وربنا. لا يابا ده هيعجبك. حر. مفيش تكسير. هتموت. انا ما بهزرش. حبيبي حماده. كفايه انت قلت حته صغيره. اصبر بس على رزقك. طب اوريك والله العظيم هيبقى فيه احمر وروج والدنيا هتبقى ايه يا عم لا. اصبر لا بس، يابا. اصبر. لا مين اللي قال لك كده؟ لا مفيش طب الكلام اصبر ده. بس اهو. ده ايه ده يا اسطى؟ ايه ده؟ انت هتروح بعد الفطار يعني مشوار؟ اه طب اصبر. طب والله العظيم لا خلي وشك لقطه لقطه لقطه. ما تهزرش يا جادو. يا عم اصبر بس على رزقك. إيه يا عم؟ اكننا ماسك، اكنه ماسك. ايه بقى انت بتحط ماسكات عادي. يا عم ماشي هنشوف. اصبر والله العظيم هتتبسط. ده ايه ده بقى؟ ده اللي بيخلي الخدود حمراء مرات. يا عم ارحمنا بقى. والله انت اصبر بتعمله والله ده. يا اصبر عم والله انت بتعمله اصبر. ده. سيبها بس بقى. لا يا طب سيبها أخي اكمل بس. طب هكمل والله يا عم والله العظيم. هتكمل ايه؟ يا ابني اقسم بالله ده بيطلع للعرسان. يا جدع والله ده انا مش بيطلع عايز، لحد. مش عايز يا عم الحاجات دي طب كلها. اصبر بس على رزقك، اصبر بس على رزقك. يا عم وانا بنت. طب بص اصبر. طب اهدى بس، اهدى والله العظيم اهدى. يا جدع انت والله اصبر والله العظيم اصبر. يا جدع اللي بتعمله ده. والله العظيم اقسم بالله هتلاقي الدنيا حلوه. يا جدع حلو وش والله هتلاقي الدنيا حلوه. اصبر بس على رزقك. اصبر. طب اصبر. يا لا والله والله مش موضوع زعل يا اسطى، اقسم بالله يا اسطى اللي انت بتعمله يا اسطى كله اللي ما غلط. بيننا مش حلاقه، طيب اقسم ما بالله ليه يا بجد. عم؟ طب اصبر بس اصبر. ادينا صبرت يا اسطى وربنا انت بتعمله ده كله. انا مش عارف اقول لك والله ايه. العظيم اصبر. أدينا انت بالمشكله ان انت ثابت نفسك، بس اصبر على رزقك. اصبر. عارف فكيزه وزغلول اللي كانوا زمان بيحطوا. اصبر. والله العظيم هروق عليك. ده ايه ده؟ لا ده طبيعي، قلم كحل. وانا بنت احط كحل. قلم كحل عادي. طب والله انا هرسم هرسم. والله. هترسم ايه؟ الحواجب يا جدع بيبقى فيها تعوير اهو. يا جدع وربنا انت بتعمله ده كله غلط. والله اصبر. اصبر ايه يا محمد؟ والله انت مش خليني اعرف اشتغل، اقسم بالله ما مخليني اعرف ده هو يا اشتغل. اسطى. اهدى على رزقك لما خف بس الاحمر شويه ده، بدل ما انت كأنك واخد علقه كده. النبي عسل يا احمريتي وربنا انت بتعمله ده غلط والله. بص وشك بقى. بقى. لا يابا لا. طب اصبر. لا يا عم اصبر ايه؟ طب شوفها في الاخر. يا عم ارحمنا والله بقى. شوفها في الاخر. طب شوفها في الاخر. يا عم اشوف ايه؟ انت طب بص، ده بتهزر. الروج. شفت عارف التشققات بتاعت
اغلبيه الاطباء قال لك لازم تحط روج لو في تشققات. يا عم انت تعبان. لا والله انت تعبان في دماغك. والله ابدا لا. طب اصبر بس. طب شوفها. لا يا اسطى لا. طب شوفها يا عم والله اهو. قوم يعني يا محمد. يا عم لا. طب بص بذمتك كده وشك فتح ولا ما فتحش؟ يا عم ما فتحش. لا والله العظيم يا عم فتح فتحته. مره اهوت وبقى والله شبه الورد عندي. يا لا وردي ايه؟ الحلوه اللي بتبقى ممكن نشوفها في الشوارع. احاول بيت. يا اسطى بقول لك يعني بيبقى شبههم. بصوا بنتمنى ان احنا يبقى وشنا شبههم. يا لا شبه ايه يا غدا يا نقطه. لا يابا لا. طب بص هنجربه وكده كده ما حدش معانا اهو. هنغسل والله لو ما عجبناش هنرجع لطبيعتنا. هو انت لسه بتجرب فيا؟ يا اسطى مش والله يا عم يا ورايا بحلف مشوار. لك بالله اللي انا بعمل الكلام ده مع عرسان. والله ورايا العظيم مشوار. بعمله مع عرسان. يا عم انا خارج والله. طب اهو طب خليني خليني اقول لك بس انا نخلص. غلطان جيت لك يا محمد. لا اهو بس سيبني ايه اعمل اللي انا عايزه في الاخر خالص. انت احا يا عم ده ربنا. والله شكله حلو. يا عم شكله حلو ايه يا جدع؟ شكله ايه يا عم انت عملته ده؟ طب اصبر هنقدر. اوعى يا اسطى لا هنقدر والله. ايه يا عم انت بتهزر؟ خلاص هنمسح والله لو ما عجبك لو ما مشيتش لسه هتخف والله. ايه يا محمد انت بتعمل والله ايه يا العظيم عم؟ لسه هيتخف. طب اصبر بس اصبر اهو. اهدى بس يا عم ده ايه يا اسطى انت بتعمل ده غلط. واحد الله لا اله الا اهو الله. لا غنى دي اهو خلاص. اصبر بس اما اظبطه انا مش عارف يا عم انت بتعمل ايه اهو. برضو. طب اصبر اما اظبطه اشوفه هيبقى عامل ازاي. هم بيعملوا عمليه القلب اللي فوق الشفايف دي ازاي؟ اصبر اعمل كده يا عم ايه؟ يا عم ايه بقى؟ يا دين ام على الشفايف. يا الله تأمرني يا دس. يا كنت بتضرب يا جدع انت بتعمل ده ربنا. يا عم والله ما ينفع. طيب بالنسبه شيل يا اسطى ده كله. هيتشال والله يا عم دلوقتي. لا طب تشيل ده كله. اصبر والله. طب بالنسبه للشعر انا مش هحلق يا اسطى. لا طب يا عم بص يا عم طب اوريك بس. لا. طب والله يا عم خلاص والله مش هحلق يا اسطى. والله العظيم خلاص وربنا خلاص. طب اصبر حلاوه بتاعت الحواجب يا بتاعت الحلاوه اح يا عم انت بتهزر يا عم والله. يا عم اقعد بنهزر شويه وخلاص قوم اغسل شعرك. اح لا يا باشا لا. عمو ايه دي؟ يا غالي انت كده بتهزر يا دي جدع. باروكه والله بتهزر. والله العظيم اقسم بالله. انت عارف لما يبقى مثلا عندهم تنكر او حفله او اي حاجه والله العظيم بيجي يحطوا دي منها. يا عم ويعملوا الميك اب هم مش والحاجات. واثقين في نفسهم. انا واثق من نفسي يا عاجبني شكلي كده. انت مش نفسك تقول انا عايز ابقى طري ورايق؟ لا يا باشا انا عاجبهم منك ايش مش عايز. طب نشوفها بس هنجربها يا عم والله. جرب ايه يا محمد؟ والله العظيم هنجربها. طب شوف الشكل محمد والله العظيم شوف يا الشكل عمي والله شوف الشكل بس اصبر لا انت بتهزر والله اصبر وبعدين بقى النبي عسل. يا عم اوعى يا جدع اوعى ولا انت بتهزر ربنا. والله غلط. لا يا اسطى الكلام ده بس خلاص ما تهزرش معانا. انا هموتك يا محمد. والله خلاص انا كده بس والله دي بس ده والله العظيم يا عم والله العظيم بس هدور ايه يا عم. هو كده اللي انت بتعمله ده؟ ايه وانا ايدك كده وربنا موتك. والله خلاص يا عم انت بتعمل ايه يا جدع؟ بتصور ايه يا عم؟ بتصور ايه؟ بصور والله يا بتصور ايه يا جدع؟ بصور والله. اوعى يا عم كده. بصور دي مطوه. انت جاي في خلاص والله العظيم بنعمل اوعى ايدك يا اسطى. رمضان. ما انا بقى يا عم. اهي كاميرات اهي. ما انا بقى يا جدع. والله كاميرات والله العظيم كاميرات. يا عم اوعى. بس انت عورتني التعويره الرخمه بصراحه. او انت اصلا اللي عملته عليا يا اسطى. معلش حقك عليا. حقك عليا. كل سنه وانت طيب يا صاحبي. لا مقلب عاملينه في رمضان. نزيع فانت طيب يا نزيع حبيبي يابا. حبيبي